السلام عليكم. حديث في صحيح البخاري عن نفخ الوزغ أو البرص على سيدنا إبراهيم لما ألقي في النار. الحديث تناوله طبعا الملحدين والعلمانيين بالسخرية والكلام، وبرضه في نفس الوقت تناوله بعض المشايخ زي الدكتور عمر عبد الكافي واتكلم عنه بشكل زي ما هنشوف كده. يقول لك ايه؟ خلي بالك لما تلاقي البورس يبقى مش عارف اقتله ليه يا عم؟ اصل كان بينفخ في النار بتاع سيدنا ابراهيم البورس، سبحان الله. وراوا احاديث بهذا الشكل. حكايات. الله. كان في ردود عنيفة جدا على الدكتور عمر بخصوص هذا الفيديو. الواقع زي ما قلنا ان احنا بنرفض الاسلوب، لكن في الواقع الحديث ده فيه كلام زي ما هنشوف دلوقتي. طبعا عشان نتناول الامر من منظور حديثي خلينا نفهم بالراحة. الحديث في صحيح البخاري. قبل ما اوضح لكم الكلام على هذه اللفظة خلينا نرجع كده لقاعدة تناولها الامام ابن تيمية شيخ الاسلام رحمه الله. بيتكلم عن الامام البخاري في صحيحه وبيقول انه لا يكاد يروي لفظا فيه انتقاد إلا ويروي اللفظ الآخر الذي يبين اللفظ المنتقد. دي أول حاجة، يعني ما يكون في حديث بيرويه وفي لفظ عليه كلام، بيروي حديث تاني بالرواية الصحيحة تبين اللفظ الذي فيه انتقاد. دي أول قاعدة عايزين نفتكرها قبل ما نتكلم على هذا الحديث. النقطة الأولانية. النقطة الثانية اللي حابين نتكلم عليها برضو، خلينا عشان نرسي القواعد، هي ان صحيح مسلم بيطبق عليه كلام مشابه. هنلاقي ان الامام مسلم في مقدمة صحيحه بيقول انه بيقدم الاخبار التي هي اسلم من العيوب وانقى، ثم يتبعها بألفاظ او باخبار فيها يعني بعض ضعف في اسنادها او في بعض رجالها قد تكلم فيه بعض العلماء، يعني الأخبار الأضعف شوية. بمعنى آخر إن هو لما يكون في حديث بيحط في أول الباب اللي هو اسمه حديث الباب الحديث الذي هو في أعلى درجات الصحة، حديث صحيح مفهوش كلام. وبعد كده عشان يدعم هذا الحديث بيأتي بما يعرف بالشواهد والمتابعات. المتابعات دي هدفها دعم الحديث بالترتيب من الأقوى إلى الأضعف من حيث الرواية. هدفها متابعة عشان تدعم المعنى الإجمالي للحديث، وهو هنا مثلا استحباب قتل الوزغ. وطالما فهمنا اللي فات يبقى خلينا نتكلم على أحاديث الباب. مش بس أحاديث الباب في كل من البخاري ومسلم، لا، هنتكلم عن الأحاديث المتفق عليها. يعني إيه المتفق عليها؟ يعني الأحاديث اللي رواها الإمام البخاري والإمام مسلم هما الاثنين في صحيحيهما وبنفس الألفاظ. الحديثين دول أو الأحاديث دي نقدر نقول عليها إن هي في أعلى درجات الصحة اللي محدش يقدر يطعن عليها من الأمة، محدش يقدر يتكلم فيها. بالظبط كده زي، عشان نقرب للأذهان، زي ما نيوتن وأينشتاين يتفقوا على حاجة في الفيزياء ويجي يقول لك طالب في إعدادية المنوفية ينتقد ويقول إن النظرية دي غير صحيحة. ده بالمثل لما تلاقي ايه طبيب او دكتور مش عارف في الهندسة او مش عارف ايه، او يقول لك المفكر يطعن في مثل هذه الاحاديث. حديث متفق عليه انتهى. الاحاديث المتفق عليها اساسا هم حديثين. الحديث الاول هو حديث ام شريك ان هي استفتت النبي عليه الصلاة والسلام أتقتل الاوزاغ فامرها بقتلها، امر بقتل الاوزاغ عليه الصلاة والسلام. ده متفق عليه. الحديث الثاني هو الحديث عن السيدة عائشة رضي الله عنها أن النبي عليه الصلاة والسلام وصف الوزغ أو البرص بالفويسق، وقالت السيدة عائشة كمان ولم أسمعه أمر بقتله. هي السيدة عائشة ما بلغهاش هذا الأمر، ما عرفتش، ما سمعتش النبي عليه الصلاة والسلام وهو بيأمر بقتله، ولكن سمعته وهو عليه الصلاة والسلام يصفه بالفويسق. طيب الفويسق دي زي ايه؟ زي الحديث الثاني اللي هو 5 فواسق يقتلن في الحل والحرم. اللي هي ايه 5 فواسق يقتلن في الحل والحرم؟ الغراب والحية والغراب والكلب العقور الى اخره. الحيوانات المضرة المؤذية اللي حتى يعني في الحرم اللي انت ممنوع تتعرض او تصطاد، لا، مسموح لك ان انت تقتل هذه الحاجات لدفع اذاها ودفع شرها. بالمثل الوزغ مضر وله اضرار، يجب دفع شره واذاه ويسمح بقتله لانه فويسق. امال ايه موضوع النفخ على النار ده؟
موضوع النفخ على النار ده هنفهمه لما نبص على سلسلة الرجال. هنلاقي ان الحديث رواه اساسا يعني مداره على راو اسمه عبد الحميد ابن جبير. عبد الحميد ابن جبير رواه عن سيدنا سعيد بن المسيب، اللي رواه عن ام شريك رضي الله عنها، اللي روته على النبي عليه الصلاة والسلام. طيب عبد الحميد ابن جبير لما روى عنه هذا الحديث في سلسلة الرجال؟ روى عنه اثنين. روى عنه الإمام سفيان ابن عيينة، وده ثقة ثبت من أعظم رواة الحديث. رواه ازاي؟ أمرها بقتل الأوزاغ. خلاص على كده. ابن جريج إمام كبير تاني رواه عن عبد الحميد، برضو روى نفس الحديث عن عبد الحميد بنفس الطريقة. رواه عن ابن جريج حوالي 8 أو 9 رواه، 1 2 3 4 5 6 7 8. الثمان رواه دول رووا عنه أمرها بقتل الأوزاغ. جه راوي اسمه عبيد الله ابن موسى، لما جه يروي الحديث عن ابن جريج عن عبد الحميد ابن جبير عن سعيد بن المسيب، زود في لفظة وكان ينفخ النار على إبراهيم، إن الوزغ كان ينفخ النار على إبراهيم. عايز تقول ايه يعني؟ عايز اقول ان هذه الرواية او هذه اللفظة هي لفظة شاذة لا تصح. ليه؟ لان احنا عبيد الله بن موسى مخالف 9 من الرواة زي ما اتكلمنا، واتكلمنا كمان في القاعدة اللي ذكرها الامام ابن تيمية رحمه الله شيخ الاسلام، ان الامام البخاري اللي بيذكر لفظ يبين انه منتقد بذكر الرواية الصحيحة. الإمام البخاري لما ذكر في الحديث المتفق عليه عند البخاري ومسلم أمرها بقتل الأوزاغ، وجي في آخر كتاب الأنبياء وذكر هذه اللفظة بهذه الرواية عن عبيد الله بن موسى، وفيها هذه الزيادة اللي هي زيادة شاذة على الصحيح. طيب في بعض الناس ممكن تتكلم وتقول لا، لعل لهذه اللفظة شواهد قد تدعمها. قبل ما نروح لهنا خلينا نروح نشوف للحديث الثاني المتفق عليه عند البخاري ومسلم، وهو حديث السيدة عائشة. حديث السيدة عائشة اللي هو سمعت النبي عليه الصلاة والسلام يصف الوزغ بالفويسق. تمام؟ وإيه بقية الحديث بتقول إيه؟ ولم أسمعه أمر بقتله. السيدة عائشة بتؤكد إن هي لم تسمع أمر النبي عليه الصلاة والسلام بقتل الوزغ. الحديث ده متفق عليه في أعلى درجات الصحة، لا يمكن انتقاده. طيب مين اللي روى الحديث ده عن السيدة عائشة رضي الله عنها؟ رواه عنها عروة ابن الزبير. عروة ابن الزبير ده يبقى مين؟ ابن السيدة أسماء، يعني السيدة عائشة تكون خالته، وهو من ألصق الناس بها وأعرف الناس بها، لأن هي محرمه، خالته السيدة عائشة تكون خالته، وده عروة بن الزبير هو اللي رواه عنها. طيب متى ولد عروة بن الزبير؟ هتفرق معنا في إيه؟ خلينا بس نتكلم. عروة بن الزبير ولد يعني في حوالي سنة 23 إلى سنة 29 للهجرة، يعني حوالي خلينا نقول حوالي سنة 25 للهجرة. طيب عشان يقدر إن هو عروة بن الزبير يستوعب ويفهم ويعي، يكون صبي مميز يعني، ويسمع من خالته ويدرك الحديث عنها، مش أقل من 10 سنين يكون عنده. فاحنا بنتكلم هنا يعني على حوالي نقول سمع الحديث سنة 35 للهجرة مثلا. 35 للهجرة يعني بعد ربع قرن تقريبا من وفاة النبي عليه الصلاة والسلام، يعني بعد حوالي ربع قرن 25 سنة من وفاة النبي عليه الصلاة والسلام، كان رأي السيدة عائشة أنها لم تسمع قول النبي صلى الله عليه وسلم أو أمره بقتل الوزغ. خلي المعلومة دي عندك وخلينا نستنى. طيب في ناس بتحاول بقى تقوي الرواية الخاصة بالنفخ على النار، وهي رواية شاذة، من خلال روايات خارج الصحيح، روايات بتتكلم عن ان في امرأة من الموالي دخلت على السيدة عائشة رضي الله عنها ووجدت عندها رمحا، فقالت لها يا أمنا، يعني استفسرت منها ما هذا. السيدة عائشة قالت لها انها بتقتل به او تصيد بها الأوزاغ بهذا الرمح، لأنها سمعت النبي عليه الصلاة والسلام يقول أنها كانت تنفخ النار على إبراهيم. هذه الروايات معظمها فيه علل، وعلل ظاهرة وعلل خفية وتدليس وإرسال وخلافه، وجمعها الدكتور محمد الشوى جامع ممتاز جزاه الله خيرا. ولكن يعني بعيدا عن دراسة الأسانيد والعلل اللي ممكن تكون موجودة فيها، خلينا نتفكر في هذا المتن.
السيدة عائشة اتفقنا ان هي بعد ربع قرن كانت بتقول ان هي لم تسمع النبي عليه الصلاة والسلام يأمر بقتل الوزغ. حتى الأحاديث التي جاءت بعد كده ان هو في القتل 100 حسنة أو 70 حسنة أو كذا وكذا، هو الحديث مداره على سهيل بن أبي صالح، وطبعا هو اختلط بآخره وكان في عنده اختلاط، والأحاديث إنما جاءت من باب المتابعة للمعنى الإجمالي وهو جواز واستحباب قتل الوزغ، وإن كان طبعا في انقطاع كما بين ذلك الحافظ المنذري، انقطاع في الإسناد كما بين ذلك الحافظ المنذري وغيره. حيوان الوزغ ثابت طبعا ان هو كمان حيوان مضر، بمعنى ان هو ممكن يقلب، يوقع النار، يعني يترك يعني اثاره وبرازه. بعض الابحاث بتتكلم ان براز هذا الوزغ منشوره في 2018 لسه بحث حديث جدا، ممكن ان هي تحمل ميكروب السالمونيلا لفترات تصل الى 6 أسابيع، يعني بعد ما يتبرز يفضل لمده شهر ونص ميكروب السالمونيلا موجود في براز هذا الحيوان. هذا الحيوان تسبب في سنة 2014 و2015 إلى حدوث اوتبريك أو عدوى وبائية في 17 ولاية أمريكية بعدوى السالمونيلا. عدوى السالمونيلا انتشرت في 17 ولاية أمريكية، 85% من المصابين كان بسبب تعاملهم مع البرص كحيوان أليف أو تعاملهم مع بيئة كان هو موجود فيها. طبعا في بقى توجيهات وتحذيرات ان لازم البني ادم يغسل ايديه وخلافه الى اخره. اضرار كتيره جدا، والاصل في ذلك ان احنا بنطيع النبي عليه الصلاه والسلام، وان هذا الحيوان فويسق ضار. اما ما سوى ذلك موضوع النفخه على النار وخلافه فهذا فيه كلام وفيه نظر.